هاي طيور الزيبرا فينيش، اللي هي بيسموها طيور الجنة. مثل ما انتو شايفين، هذا الذكر واللي فوق الأنثى. طريقة التمييز: الذكر في تحت جناحه لون البني منقط، وفي على خدوده لون بني مثل ما انتو شايفين، ولون من المنقار أحمر غامق. أما الأنثى لون المنقار بيكون برتقالي فاتح. معلومة لتجنب الأوساخ اللي للقفص، بيتم وضعهم في كرتونة مثل ما انتو شايفين. وهون بتحط لهم عش في زاوية القفص من فوق، ما تحطها على الأرض. طبعا وفر لهم المي والأكل، ويفضل يكون في كمان زي هاي حتى يطلعوا عليها. وهاي الطيور مرحة كثير ومرنة، تحب تتحرك كثير. تغريدها كثير كثير حلو مثل ما انتو شايفين. هاي طيور الزيبرا.